حمة الهمامي يعتبر هو الماضي والمستقبل، الحقيقة المطلقة. حمة الهمامي يستهدفنا لأن نحن ضمير حزب العمال، كلنا شرف كي يتهمنا حمة. نقول في مجموعة من الشباب هذه السعادة وبصمة في تاريخ تونس. حمة الهمامي بلاصة اللي يندد بالعنف لأنه ديمقراطي، بلاصة اللي يندد بالعنف مهما كان مأتاه يبعث شبيبته يعتدوه على رفيق عصام السلامي، يضربوه ضرب غير عادي في مقهى، ومن بعد يمشي يعمل ندوة صحفية يندد يقول ميليشيات. الاتحاد العام لطلبة تونس صار قدام مقر الجامعة وقفة احتجاجية لأنه اتحاد الشباب الشيوعي التونسي ضرب عصام السلامي. مشوط مناضلي الاتحاد العام لطلبة تونس باش ينددوا يقولوا عيب العنف، ما راحهم الا ميليشيات من داخل المقر بتاع الجبهة الشعبية تضرب بالحجر. فما الناس الكل مضروبة، بوليسيه مضروب، محضرين رواحهم، ونحن على الدوام ضحايا العنف. التو مانيش لاقيين حق الدول عصام السلامي. يا حما عيب رينا ولادك، يا حما رينا شوف في اعمار صغارك. نجيب الجزيري ما يقودش مجموعة، نجيب الجزيري جزء من مجموعة تطمح ضد الديمقراطية، تطمح ضد حقوق الانسان.